السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، الله يعطيكم العافية يا رب. ورجعنا لكم فيديو وحلقة جديدة. أول شيء يعني انقطعت تقريبا عليكم يومين بسبب والله ما عم بعرف شو أسوي، شو أعمل في الطيور، ومضغوط كثير. عندي دراسة وامتحانات، فالله ييسرها علينا وعلى الجميع يا رب. فاليوم إن شاء الله عندنا فيديو راح أورجيكم على التطورات اللي صارت عندي، وراح يكون هذا الفيديو بعنوان نقل الطيور. طيب حاليا راح أورجيكم شو اللي صار عندي. تمام. أول شي عندي هذا الزوج اليهودي اللي كان هون، نقلته. ليش حبايبي؟ أول شغلة، هذا الزوج من لما جبته لحد هلأ كل ما ينتج يكبروا الفراخ يبلشوا بدهم يخلفوا يموتوا. شو القصة؟ شو السبب؟ والله ما بعرف. يعني لحد هلأ ما ارتزقت منه فرخ كويس. تمام. هذا الزوج زوج ما شاء الله مرتب، الزوج مش مريضات، ما فيهم شي، بس ليش هيك؟ شو السبب؟ ما بعرف. فهذا هو الزوج. هلا حاليا انا شو سويت؟ حطيت فرخ عندهم، وخليت فرخ تاني هون مع هدول الزوج. ليش خليت فرخ هون؟ خليت فرخ هون حبايبي على اساس انه اشوف زق هدول الزوج. هلا حاليا ما بدي اخرب الفيديو هذا، ان شاء الله احتمال بكره اصور لكم فيديو عن هذا الزوج واورجيكم على الانتاج على المزبوط. بس هذا الزوج اذا حدا عنده معلومات او افكار يعطينا. هل هو من المكان؟ انا تخليني اغير المكان واحطهم بمكان جديد عسى انه يعني يتنشطوا. فكبرت لهم المكان. طبعا هذا الزوج اللي كان هون القرقاطي على الريحانية فيها نيوكاسل عصبي، فشلتها لفوق وعازلها وعبعالجها ان شاء الله، يعني انه ما تطول تتعالج وبعدين برجع بنزلها لهون. طيب، ومن ناحية الزوج العجمي على المسودة ان شاء الله قريبا كمان راح اصور لكم فيديو. الحمد لله رب العالمين، اذكر الله يا جماعة الخير، لا اله الا الله. هذا الزوج انتجوا فرخين، اللهم صل على سيدنا محمد. وجوههم حلوة، اشكالهم حلوة، ان شاء الله يطلع شيء مرتب. وبعد ما شاء الله زق هذا الزوج كويس. وهذا الزوج الحمد لله رب العالمين اللي هو هون. هذا شوفوا الانتاج القرقاطي، اللهم صل على سيدنا محمد. اذكروا الله يا جماعة الخير، لا اله الا الله. الله يبارك في حلالنا وحلالكم يا رب. شوفوا هدول الفرخين، مسود اسود، وفرخ تاني مسود قراقطة. هذا الزوج حاليا تحته بيضة قريب يفقس. بصراحة يعني هلا حاليا راح اورجيكم على المحاكر اللي هي الكش او بيوت الكش. تمام. اللي حاليا بحضرهم للكش. هاي اللي هم هون سويتهم. طبعا ما عم بطلعهم نهائيا. ليش؟ لانه صوت الله اكبر، خايف عليهم يمرضوا. هاي قرقاطي مسود ريحاني. صراحة هذول تقريبا اغلبهم ذكور، تركي وريحاني وابلة. هذول ان شاء الله راح اضيف عليهم مجموعة ثانية ان شاء الله، واحتمال كبير انقل اللي هو البواز البيض. هذا البوز الابيض او البوز الابيض نحن نسميه هون عندنا البوز الابيض، في ناس بتسميه مسمى ثاني. وباذن الله حبايبي راح ابدا اشتري طيور، لانه الحمد لله رب العالمين خلصنا من المرض بشكل ان شاء الله 90%. ما عاد في امراض، الطيور تحسنت وبلشت يعني امورها تصير طيبة. يعني هاي الزاجلة كانت مرضانة
الحمد لله رب العالمين ضبطت امورها، وباذن الله قريبا لما نلاقي لنا هيك شي مرتب راح ابدا اجيب زواجل، اشتري زواجل. بس المشكلة انه كل ما عم بشوف زواجل عم بلاقيهم غالي غالي غالي، فلهيك ان شاء الله انه الاقي ازواج باسعار مناسبة اخذ منها، اخذ من عندهم. فهذا يعني التطورات كاملة. الازواج الحمد لله رب العالمين الشامية امورها الحمد لله سليمة. هاي الازواج ان شاء الله قريبا انه خلص ابدا انتج منها، بس لنشوف وضعها بشكل تمام. يعني ما زلت مستمر على الفيتامينات، ما زلت مستمر على اعطيهم ادوية لرفع مناعتهم، مقويات. وزود ان شاء الله قريبا راح اجيب لهم اللقاح بس يتحسنوا اللي فوق. تمام. اذا حد حابب انه نصور الحمام اللي فوق، اذا حابين نصور الحمام اللي فوق كيف اموره ونفلته ونورجيكم عليه كيف صار الحمد لله عم بتنشط، عم بيطلع هيك بيطير شوي، يعني انه بيطلع وبينط من مكان لمكان، ذكروا لنا في التعليقات وان شاء الله نحن ما بنقصر معاكم. وبعد تمام بقترح عليكم، بدي منكم اقتراحات لنظبط هذا البيت. الصواص اكيد راح اشيلها، الصواص راح اشيلها باذن الله. راح اخلي مكانهم الحمام، راح يرجع يتنظف البيت مرة ثانية. والحمد لله رب العالمين هاي اخر فترة مثل ما انتم شفتوا عم بنظف كتير. احتمال كبير اشوف لي بوظة على لهذا البوز، اذا لقيت تنتين اجيب واحد لهذا وواحد لهذا لانتج بوز ابيض ان شاء الله. يعني بصراحة هالمرة راح ابدأ بشي صح. تمام. يعني راح اجيب اقل شي 5 ازواج زواجل، وغير الازواج الزواجل راح اجيب ان شاء الله بوز، راح اجيب اناث تركيات، راح اجيب اشياء حلوة ان شاء الله بس الاقي. وبتمنى انكم تدعموا هذا المقطع ليوصل لاكبر عدد من الاصدقاء، وبتمنى انكم ما تقصروا بحق القناة ان شاء الله. يعني قريبا بنورجيكم شيء حلو وشيء طيب، وبوعدكم انه ننشر اشياء مرتبة. هذا الزوج تمام حبايبي راح ان شاء الله بس يبيض اشوف لي اذا في اي زوج احط تحته البيض تبعه، لانه بصراحة حاسس انه العذر من الزوج. فلنشوف كيف اذا في زوج راح يبيض قريب بنحط له البيض تحته. فلهون حبايبي بنكون وصلنا لنهاية مقطعنا. ما تنسوا تدعمونا باللايك والتعليق والاشتراك، نستمر معكم في كل جديد. ويلا حياكم الله في فيديو جديد. السلام عليكم.